يونس، واش رايك في المنتخب الوطني اليوم؟ خالي. رانا رابحين 2-0. ان شاء الله يا خويا. deux الله يبارك. zéro. رابحين. جمال بالماضي. جمال بالماضي الخطة تاعو لازم يجوا اللور سبعة، والوسط يجوا سبعة، والمهاجمين يجوا سبعة. الله يبارك، هكذا تربح. تربح. رانا رابحين. انا رابحين. شحال النتيجه؟ 2-0. 2-0. 2-0. الله يبارك، وانا نقول لك 3-0، بصح انت تربح 2-0. 2-0. الله يبارك. تفضل الحاج. السلام عليكم طبيب. السلام عليكم. واش راك يا طبيب؟ لا باس. الحمد لله. الحاج. راك مريض؟ يا الحاج، راني من عينيا، راني في حاله، راني مريض. عندك عملية الحاج. ما قلبتني ماشي. قلبتك، راني شفت لك عينيك. على الدخله ولا كيف؟ عند دخلت شفت لك عينيك. بعمليه. عملية. شحال راكم ديروا في العمليه؟ 15 مليون. الله يبارك، ناجحه؟ ناجحة. ما شاء الله. ناجحة. ايه. الحاج. لا يا بالخير، لا تفخر فيها بالخير، بالخير، لا تفخر فيها، لا دي لها بالخير، لا غير بالخير. الضوء تلحق للدار يتفضل. ناجحه؟ ناجحة. ترجعهم لي رجعهم له كيما الفار تاع شيري. كيما الفار تاع شيري. كيما الفار تاع شيري. يا خويا الله يبارك يا طبيب، ربي يحفظك، راك فرحتني ان شاء الله. نفرحك. هيا الصحه، معليش. الحاج. دوكا نعطي لك الدواء. اعطيني الدواء معليش. ماكس طول. ايه. سيدا ماكس. ايه. كومبراس مالي. هذو نجيبهم معايا ولا وقتها؟ نجيبهم معاك. تبدا دير العمليه. ايه، كيما دير العمليه. والعمليه ناجحه 100%. ناجحه 100%. شحال راك دير فيها؟ 15 مليون. خلي الله يبارك ستي. أنا أندد أنا. يونس. نعم. واش؟ لاباس خالي. اليوم الشيخة تاع الفرنسي قراتني ايام الاسبوع باللغة الايطالية. ايه، رحت له الطاليان اليوم. ايه، الطلياني. الله يبارك سيدي، قلنا على ايام الاسبوع بالسبت وروح. ايه، sabato. ايه. domenica. domenica. lunedì. ايه. martedì. مرت الخلادي. ابوي. giovedì. الله يبارك. في نهار نظنجيري. يا حي، الله يبارك، هذو ايام الاسبوع. بالايطالية. بالايطاليه، ولا ما امنتوش؟ ادخلوا في اليوتيوب من هكذا. خلي. خلي. تحيه الشيخه تاعك. سبحان الله، سبحان الله. خلي داير بوك وشوف وشوف واش تعرفوا هذا. شوف بوك ريان، واش راك دير يا ريان؟ طلع وقف عندي، شوف واش راك دير. والو خلي داير بوك، انا ماشي ريان، انا زوليخ. وري والو عمي المعلم، والله لا رسمتك غير انت فوتوكوبيا. ريان يا ريان. تابعوا انت، تحبوا انت. ايه. الله يبارك، تسالوا تسالوا. ايه. هيا اسالوا فقط هيا. يونس، واحد في واحد شحال؟ واحد في واحد 40، ربعة في زوج 50، 50 في واحد 65، زوج زائد ربعة 60، زين زائد 100 22. هذا هو يونس. واش تقول له؟ تحياتنا لك يونس. من اليوم فصاعدا زيدوا كل نهار بشويه بشويه، عرس منا، غنى من هي، شطيح من هي، كدا من هي، لابد واحد يحرك المرميطه بصفه عامه باش نهار 9 افريل اللي مازال راقد 9 تاع الصباح، وهذه من دور المراه، الدور تاعكم الاول هو ال réveil يكون جاهز على 8 تاع الصباح، على 8 تاع الصباح الناس كل تكون واقفه، والناس كل تروح ديرونا فوضى قدام مكاتب الاقتراع باش على 12 لا كتب ربي ان شاء الله نقلبوا الديمينو. بارك الله فيكم.